والله شفتي الطماطم بتاعت المحشي ما زي الطماطم العادية. جيبها كيف؟ جيب مالك؟ رقبتك اتلوحت ولا في شنو؟ عيني ورا. اها واصل. عندك شنو مع حسنين واقفين؟ وانت بتسأل بصفتك شنو؟ ابوي ولا شنو عشان تسألني السؤال ده؟ يا اخي جيني سحر. حسنين عندك شنو واقف مع توسل؟ ما في احترام ولا شنو؟ احترام احترام ولا لا؟ ما تبخل ورانا ده يا زول. انت مالك يا نور؟ الحاصل شنو؟ لا ما تجنيت ولا عيان تعبان في شنو مالك؟ انا كويس وفي احسن حالاتي. توسل ممكن طلب؟ لا. جدلي ليه يا اخي؟ على العموم انا جيت اقول لك حربك بيت سأل مني. شنو؟ كذاب. قول والله بجد يا نوري. هسي بقيت نوري؟ يخسى عليك يخسى عليك يا نوري. عليك الله قال شنو؟ قال ده رقم تلفونك. بجد عليك الله؟ طيب جيب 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 التليفون سريع عشان يسجل لك الرقم عشان تدي له. خفة السواد. شنو؟ لا لا خلاص بديه رقمك يواصلك. طيب يا نوري عليك الله اديه رقمي ضروري عشان متحمسة شديد. انا كنت بصبر مهما البعاد ضماني. عيش معايا الحب يا اخي. رح نرجع للوحشة. يلا شفت الفلفلية؟